لأنه هذا مثل ولد صغير، أنا إذا ما اعتنيت فيه ما بيعرف يدبر أموره. لا تشوف كل شو هالقد قدامه. إيه على عيني اختي على عيني. بس هلا كنت عم تخانقي ما تصالحي وتاخذي معي. لا يو أخي يو، بينكسر يميني، أنت بيهون عليك. وبدي ربيه بيني وبينك، بدي ربيه. إيه طمني ليك لك فكرة. ايه اخي تقبرني، بدي اوصيك كمان انه يعني اذا لقيته مكشف غطيه، ولو انه رجلك يعني. إيه ما عليك يا اختي ما عليك. وتقبرني بدي اسالك ليش ما نيمتوا معه؟ مو كان اهون؟ قال لك اختي ما بتزعلي. لا ان شاء الله. ايش خيره شوي عالي. اي والله الحق معك، انا اكثر الاوقات بنيمه على السقيفه من شخيره، ومع ذلك بيصل شخير لعندي.